متابعي الأعزاء والغاليين متابعي قناة نور شانيل جوينة، لاباس عليكم ناشطين كيف العادة. نتمنىكم يا ربي تكونوا ناشطين ماشطين وبصحة جيدة يا ربي، وعواشر مبروكة كيف العادة، ورمضان مبارك سعيد يدخل عليكم بالصحة والسلامة. دابا راه النص فيه، وباش ما تمنيتو ان شاء الله في طول العمر، وباش ما تمنيتو في حياتكم واللي في قلبه الخير ربي يعطيه الخير. المهم غنمشيو نحضروا معكم واحد الفطور طبيعي 100%، كلشي بيو، وغادي نمشيو نتساراو شويه، نلقطو شويه د الفول اللي غنطيبو الفطور، وغادي نلقطو شويه سليلي، وغنخرجو الطاقه السلبيه، وغنجدو الطاقه ديالنا الايجابيه، ونجدو الروح ديالنا باش نستمروا في الحياه. من طبيعه الحال مره خصنا تجديد الطاقه والهروب الى الطبيعه والى الباديه. ايوا هانتوما تشوفوا شنو غنديروا. المهم كملوا الفيديو كامل من الاول حتى الاخر، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، اشتراك في القناه، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وتهبطوا غير لتحت شويه وديروا لي واحد التعليق اللي تيدل عليكم نتوما وعلى المحتوى ديال الفيديو. وشكرا لكم دائما، وبارطاجيو مع ها هو تحليب الحلمه اليوم. عاد المغرب غنشربوه هكا سخون. انا ما كرهتش من البكره وخلي تنجي في العشيه وشرب من هذاك اللي سخون. صافي الله ينورك. امين. انا ونمشيو المسلمين. امين. ونخليوه هنا يسير. يلا كملي الشطاب ديالك، انا نوريهم البقوله. انا نوريهم غير البقوله. اجي جلسي معايا. انا ساليت امشي نتكل البارح جلست معاك صدقت بلا نعاس. كتخلينيش نمشي للناس، كتقول لي يا 3 دابا عاد تمشي للناس. ايوا حتى دابا راه مازال الحالات الوحده. الوحده يلاه نشبع العوسات. ماما البقوله جابت شويه البقوله، ها هي شوف البقوله غسلات لمي درت هنا، والمعناس هادو اللي غسلات اللي غسلات، وان شاء الله راه لمي غتملس هنايا، غتملس وغتصبغ، وغنشاركو معكم الجير، وغنشاركو معكم الملاسه وحتى الصباغه. وانا قلت لها اري نصبغ لك، ندير لك بحال شي حديقه جيبي لي خضره وحمراء، ندير لك الشجر اغويه وخضره نديرها. ها شوف خاصنا نجيرك، كان عمك جاب لي الجيرك وراه جيات راه بديت. والله لا ندير لك هنا شي دخله ديال الشجر، كي نحس براسنا بحال داك شي عيس كامل غابه. الكرموس ونطيح نقطع القاع الحيوط مزوقين. معايا الجبال راه محموقين على البحر. ولدت الغنه شتي دابا هاد الداخله كتجري ما عرفتش فيها الوجه. فين هي؟ قلنا عليها شوف. الحريه خاص الولد يجري 6 كيلومتر. دابا خصنا نجيو له شي صباح بكري شي نهار. هو لا ماشي راه هو ايوا، ولكن في الصباح كبير، في الصباح كبير تيكون بزاف. يكونش كبير عاد صافي. لا تيخرج بزاف، هو خصو البروده الصباح بكري تيكون. ملي درت لك فوق راسك من العشيه تهزيها. دارت ليها لمية، دارت ليها التراسه ديالها. هذه 3 سنين وهي عنده 4 سنين. جيتي كثير قلت لي الشيء. خصنا نجيبو ميكا بحال ها واغله. ما كرهتش نعرف نطيبو، وين نلقطو نديرو. ولكن خصنا نجيو. علاش ما نوضوش اليوم مع نقلبوا على التراسه د المياه. البيض نصوروا المتتبعين كيفاش هاد البيضه المياه بيض الفراخ نديهم نسلقوهم مثلا. لا راه قربوا يفقسوا راسهم. البيض وحتى هنا كنعش واش فقص ياك يكون فقاس. انا ما عارفه تيديروهم في الشجر، انا نجيو داروهم هنا في الارض. دابا حيت هنا الفاصه راه مدرقين زعما. انا باش يلا نقلبوا انا وياك، انا نقلب هادشي وتي هادشي وغلقاوه. يلا هادشي يلا مزرعه بقاو تما بلا ما تجيو عندنا. فهاد اللي بس تقلب هادشي ها، وانا هادشي فين هي الدوار. بعد ما صافي عمرنا الصويك ديالنا لميا وليداتها. غادي في الدوار ياك لميا، دابا تي وسط الدوار.
يلا دابا يلا اجي حبيبي صلاح. يلا جري صالح، جري دير في السبعة نتا فاطمه الزهراء. يلا جري سيري هيا صبقك فاطمه الزهراء. داك السليلي والفول ها هما لم يقرا تطلع البكيرات تشوفوا. انا حاس ما ندخلش عندها باش ما ينطحونيش. لمياء تطلع البكر، لمياء الله يعاون. طهر البكر طولوا ما عاد ندخلو نوجدو الفطور بقولات داكشي. والفوله نعطي لماما حداها تصاب وتنقيه. نعطي الفصل هادو الفول. عطنا الفول وسليلي دب لمياء شدير غطلق سامين اجا يا سامين اجي. هي كتطلع لهم في المدود يا سامين. رحنا نعطيو هاد البكيرات صغارين ياكلو نجيبو الفسل الثانية تاكل. دريويش امسكينه دريويش بقرة الصغيرة. كيفاش المرة المشطين ولا ياك كولي شوية. البارح درت لها مشطة بقيت نحك لها بها بحال هيدا جبال حاجة استحلاتها. هذا نص مسكينة. ها شوفي ها الشعر احنا درنا بكيرة سميتو. هذيك ممكن نسيت شوية لمياء ولا ها خلي شي يسالي. يلا انتم باش تشوفوا بعدنا. 9 مليويات هاي ورد الحريرة ورد الملاتاي. لمياء تصاوب الملوى. وانا صنق الفول ولمياء قطعت البقولة رداتها بعد ما سميتها. هذا ونشرطو غنمشي درت عصير الليمون بحال تشوفوا. ها هو تبارك الله راه خيرنا. غندير فيه البنان والتفاح وغنولي ندير عصير الليمون والحامض. فين الحامض؟ الليمون والحامض وداكشي باش نقع البيض. والمغرب قرابت اذن. اليوم اطلمي غنديرو فطور طبيعي صحي ما فيش حتى شي حاجه من غير البقوله والفول المبخر. فين البقولة تشربنا في المغرب قريبا ولا شنو اخر الحريره كاين. شنو اخر بريوات شايله بيضة المغرب. زيدي حاجه اخرى بيض تمر ساكوك. البنان والتفاح والليمون تشوفوا حاسب. يلا ندوزو نحضروا العصير الثاني. حاسب صراحه خارجين راه مازال الفول تيطيب وراه حطينا الحريره راه هي محطوطه. ساكوك راه محطوط تشوفوا. كنا خارجين المغرب أبنات علينا. الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي ملتزمون بحماية العصير حريرة كاين كلشي كاين نبان داكشي. ومازال البريوات تيطيبوا ومازال العصير واحد اخر تيوجد. شنو اخر والفول طيب واتاي تيطيب. ها هما شنو حطينا الفطور.